تعال اوريك حاجه مهمه جدا النهارده. بص كده، ده كده يا جماعه بيفتح ويقفل لوحده الجهاز اهو. بصوا، يفتح ويقفل لوحده. ده مش عيب شاحن او ادابتور اللي احنا بنتكلم عليه بتاع كل مره، اللي هو ده يا جماعه. ده كده مش عيب ادابتور، ده عيب سوفت وير يا جماعه كده. عشان تعرف اهميه السوفت وير في الجهاز. بصوا، الجهاز يفتح شويه ويقفل تاني، كهربته سليمه وخارجه سليم وكل حاجه سليمه. دلوقتي ده اهو يفتح ويقفل تاني. ده كده يا جماعه ده رف فلاش او سوفت وير، فاحنا لازم نشحن الفلاش تمام ونرجعه تاني يشتغل الشغل. انا بحاول دلوقتي اديله بالسوفت اهوت. ده نظام السوفت وير بديله من على الكمبيوتر بالوصله حبيبي. بس اوريكم دلوقتي الدنيا ماشيه ازاي عشان تبقوا عارفين برضو. ادي كل حاجه قدامكم اهو، عشان تعرف اهميه السوفت وير اللي احنا بنتكلم عليه يا جماعه كذا مره. وقلنا ان الجهاز يا جماعه السوفت وير بتاعه لو قدم او في مشكله بيحصل ده.